فوالا نكملو ان شاء الله لي زيكواسيون ديالنا ديال لا ستابيليتي، يعني ديال داك لا بوتر باش تكون ستابل او بيان تكون شاده ليكيليبر. فوالا هذا هو المود اللي تنسالي قبيله، ليكواسيون ديال ليكيليبر. واخا ها هو فين كتبتوني ليكواسيون ديكيليبر. داكور. عندنا دو زيكواسيون ديال ليكيليبر. عندنا ليكواسيون الاولى هي لي سوم ديال لي فورس، somme des forces est égale à 0. La deuxième équation est le somme des moments est égal à 0. هذه كنشقوا عليها جوج. Le somme des forces par x est égal à 0. Le somme des forces par y est égal à 0. Voilà. يعني كاع لي فورس اللي غاديين في لو سونس ديال x إلا جمعناهم غيعطيونا 0، وكاع لي فورس اللي غاديين في لو سونس ديال y إلا جمعناهم غيعطيونا 0. هادو هما لي زيكواسيون ديال ليكيليبر. عندنا دو مجموعين في هادي وهادي بوحديتها، لو سوم ديال لي مومون اللي شرحنا في لا فيديو اللي قبل. داكوغ. جو بونس هادو هما لي زيكواسيون ديال ليكيليبر. غادي ان شاء الله غادي نحاولو نشرح ان فورس انكليني اللي هادي بحد ذاتها تيوقعو فيها بزاف ديال المشاكل، لان بزاف ديال الدراري مازال متيفهموش هاد المسألة هادي. ولا جو بونس واقيلا غادي نعطيكم ان اكزومبل على لي فورس، لي سوم دي فورس. ما علينا نكمل. واخ عندنا واحد لا بوتر فيها دي بوين، كل بوين فيها ان فورس ولا. فوالا عندنا لا فورس الاولى هي هادي، الفورس الثانية، الفورس الثالثة، الفورس الرابعة. فوالا نديرو دي فورس يعني اللي غاديين اوريزونطالمون على المحور ديال اكس. فوالا نسميو هادي اف 1، نسميو هادي اف 2، اف 3، اف 3 هادي اف 4. جو بونس كيبان مزيان. اف 5، اف 6، اف 7. حنا في هاد الحالة هادي عندنا واحد لابوتر كتبدا من لو بوين ا حتى لو بوين دي. فوالا وفيها بليزيور دي فورس. سو سون دي فورس نورمال، يعني عندنا دي فورس فيرتيكال ودي فورس اوريزونتال اللي هما غاديين في لو سونس دي اكس، لي فورس فيرتيكال اللي غاديين في لو سونس ايكغيك. يعني بحال بغيتو تقولوا ان واحد المعلم كنخدمو به. فوالا داكوغ. نحاولوا نطبقوا حنايا نشرح لكم لي زيكواسيون ديال ليكيليبر ابارتير ديال هاد ليكواسيون الاولى ديال لو سوم دي فورس. عندنا لي سوم دي فورس par x est égal à 0 toujours. إلا كان عندنا ليكيليبر، إلا كانت عندنا لا بوتر على ليطا ديال ليكيليبر، هادي كتحقق لنا هاد المعادلة هادي ديال لو سوم دي فورس par x est égal à 0. فوالا كتكافئ لينا نشوفو كاع لي فورس اللي عندنا غاديين في لو سونس ديال اكس، يعني غاديين في هاد لو سونس هذا، يعني كيف ما كنتخيلو حنا المعلم ديالنا هو هذا. عندنا اكس وعندنا ايكغيك. فوالا يعني هادو هما لي فورس اللي كاع لي فورس اللي غاديين في هاد لو سونس هذا او اللي جايين في هاد لو سونس هذا، سو سون دي فورس يعني بار اكس. واللي طالعين في هاد لو سونس ولا اللي هابطين في هاد لو سونس سو سون دي فورس بار ايكغيك. داكوغ. غادي نشوفو هنايا عندنا لا فورس الاولى اف 1 بيان سور غاديه بارابور ا اكس وغاديه ادغوات. فوالا نشرح لكم واحد المساله بعدا. كاع لي فورس اللي كيكونوا غاديين ادغوات ديال لو بوين او، نعتبروه ديال لو بوين او، عندنا المعلم هو هذا. فوالا عندنا هاد لابارتي هادي بلس بالنسبه لي زيكس وبالنسبه لي زيكريك.
عندنا هاد لابارتي هادي بلس بالنسبة لي زيكس وموان بالنسبة لي زيكغيك. عندنا هاد لابارتي هنايا موان بالنسبة لي زيكس وموان بالنسبة لي زيكغيك، راني عاودتها هنايا هي هادي هي هادي. وعندنا هاد لابارتي هادي موان بالنسبة لي زيكس اي بلس بالنسبة لي زيكغيك. داكوغ، يعني إلا كانت عندنا لا فورس غادية في هاد لو سونس هذا، يعني غادية أدغوات، راها بلس. سي لا فورس غادية في هاد لو سونس هذا راها موان. فوالا، يعني لو سونس ديالها حنا متندويوش على القيمة ديالها. هي عمر ما تتكون لا فورس عندها واحد القيمة اللي هي نيجاتيف، توجور عندها واحد القيمة اللي بوزيتيف، ولكن لو سونس ديال هاد لا فورس، فوالا لو سونس ديالها. لي زيكغيك بتاهم عندهم نفس القضية. إلا كانت عندنا لا فورس طالعة الفوق تكون عندنا بلس، سي لا فورس هابطة لتحت تكون عندنا موان. اوكي، جو بونس هاد المسألة باينة وغنحاولو نطبقوها هنايا. هاد لا فورس اف ان فين غادية؟ واش ادغوات ولا اغوش؟ بيان سور ادغوات، يعني غتكون عندنا بلس، يعني اف ان. ندوزو لا فورس الثانية اف كات، تا هي غادية ادغوات، بلس اف كات و بلس اف سات. ما درناش فورس غادية اغوش، ولكن نديروها باش نزيد نفهمو ونخرجو واحد لا فورس من هنايا ونسميوها اف 8. هنا هاد لا فورس هادي اللي غادية سور اكس وغادية اغوش غتكون هنا موان اف 8. داكوغ، جو بونس بانت هادشي كله خاصو يكون كيساوي لنا زيرو باش نقولو بلي لا بوتر في ليطا ديال ليكيليبر، يعني شادة ليكيليبر ديالها. عندنا لو سوم ديال لي فورس باغ إيكغيك إيت إيكال ا زيرو، كتستلزم لينا ولا كتكافئ لينا عفوا. دابا غنشوفو لي فورس اللي غاديين في فيرتيكالمون، غاديين في لو سونس ديال إيكغيك. أول فورس عندنا اف دو، كيف ما قلنا قبيلة إلا كانت لا فورس هابطة لتحت غتكون نيجاتيف، كانت لا فورس طالعة الفوق كتكون بوزيتيف. عندنا اف دو بوزيتيف، عفوا نيجاتيف. نديرو واحد سوري، نديرو واحد الموان هنايا. داكوغ، ندوزو لا دوزيام فورس اف 3. اف 3 طالعة الفوق يعني بوزيتيف بلس اف 3. ندوزو لهادي، هادي كاين شي وحدين اللي غيديروها نيجاتيف لحقاش غيشوفوها هي لتحت طلعات وجات لهنايا، غيديرو لها نيجاتيف. لا، ديرها بوزيتيف راه طالعة للفوق، يعني هادي نقدرو نكملوها حنايا. قلنا لا بوسيبيليتي باش نكملوها حتى للفوق نعتبروها بوزيتيف. فهمتي؟ داكوغ، قلنا طالعة للفوق يعني راه بوزيتيف بلس اف 5. عندنا اخر فورس اللي هي اف 6 اللي هابطة لتحت، بيان سور نديرو لها موان اف 6 et toutes les forces, le somme de toutes les forces est égale à 0. Je pense هنايا بانو لنا ليكواسيون ديال ليكيليبر ديالنا. جو بونس بانت و جو بونس يعني ما كنظنش غادي يكون شي اشكال، كنتمنى انكم تفهموها. في لا فيديو ان شاء الله الجايه غادي نحاول نشرح لكم les forces inclinées, comment fait calculer une force inclinée, toujours un force voilà. المهم من بعد ان شاء الله غندويو لها في الفيديو الجاي ان شاء الله. شكرا بزاف، السلام عليكم.